السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في زاوية صغيرة من قلبي ومن القلب للقلب. اليوم بغيت نهضر على واحد الكلمة اللي فاش كنقولها اولا فاش كنسمعوها بعض المرات كنحسوا بالخوف، بعض المرات بالحماس، بالفرحه، كل مرة وباش كنحسوا، اللي هي النجاح. منين كنسمعوا انه شي انسان ناجح كنشوفوا غير الصورة النهائية ديالو، واحد الانسان ولا واحد الانسانة واصله، واحد الانسان معروف، واحد الانسان كنشوفوا غير النتائج ديالو، وصل لهاد الحاجة، وصل لهاد الحاجة، ودار هاد الحاجة. ولكن عمرنا ما كنشوفوا الليالي الطويلة، الشك، البكاء، المحاولات اللي ما نجحاتش. النجاح ماشي لحظة، النجاح مسار، شلا طيح ونوض طيح ونوض طيح ونوض باش توصل لذاك النجاح اللي بغيتي. والمشكل الكبير اننا كنقارنوا البدايات ديالنا بالنهاية او بنقطة الوصول ديال ناس اخرين. كنبغيو نوصلوا بالزربه، حنا هاد la génération تلاقينا مع السرعة، بغينا باغيين نوصلوا بالزربه، نبانو دغيا، نربحو دغيا، دغيا نوصلوا لذاك النجاح السريع، بغينا كلشي بالزربه. ولكن النجاح الحقيقي راه كيطلب صبر طويل، خاصك النفس الطويل. النجاح الحقيقي كيطلب انك تخدم حتى من اللي ما كيشوفك حد، تطور من راسك حتى من اللي ما يكون حد كيصفق ليك، تآمن براسك حتى من اللي يكون داير بك غشك. ما تخليش الشك يغلبك وما تخليش الفشل يغلبك. والنجاح ماشي غير فلوس ولا شهرة، النجاح انك تنعس مرتاح حيت درتي اللي عليك. النجاح انك تبقى قريب او لا تبقى محافظ على المبادئ ديالك وانت غادي وكتطلع في السلم ديالك. كاين نجاح اللي كيطلعك دغيا ولكن كيبعدك من سيدي ربي، وكاين نجاح شوية اللي كيقربك ليه وكتكون خطواتك مباركة. déjà اصلا هاد كلمة نجاح كل واحد وشنو كيعني ليه النجاح، كل واحد وكيفاش كيفسر النجاح، كل واحد وكيفاش كيشوف النجاح. انا كيفاش كنشوف راسي انسانه ناجحة ماشي هي نفس، مثلا انا كنشوف راسي في واحد الصورة وكنبان ليا انسانه ناجحة، انسان اخر كيشوف باللي لا خصو يدير امور اخرى عادش يحس براسو انسان ناجح وهي غاده. فبغيتك تصور راسك الا وصلتي للحلم ديالك اللي انت دابا دايرة في بالك، واش غادي تبقى نفس الانسان اللي بغيتي تكون؟ حيث النجاح بلا اخلاق هو سقوط مؤجل، والنجاح بلا راحة هو تعب مستمر. ماشي ضروري تكون معروف ولا تكون مشهور باش تكون ناجح، وماشي ضروري تكون عندك ارقام كبيرة باش يكون عندك اثر. النجاح الحقيقي هو انك تتحسن كل يوم 1%، خطوة صغيرة، عادة صغيرة، تطور بسيط، ومع الوقت كتولي النسخة اللي كنتي غير كتحلم بها. ما تخافش تبدأ بداية صغيرة، حيث كل إنجاز كبير كان في يوم من الأيام فكرة في بال واحد الإنسان. يمكن اليوم ما يبان لك والو، ولكن إلا بقى عندك الإيمان والانضباط والصبر غادي توصل بطريقتك وفي الوقت اللي مناسب ليك. ما تقارنش البداية ديالك بنقطة وصول ديال شخص آخر، وما تقارنش حتى بدايتك ببداية واحد آخر، وما تقارنش نقطة الوصول ديالك بنقطة الوصول ديال واحد آخر، حيت حتى واحد فينا ما كيشبه الآخر، وحتى واحد فينا ما عنده ما غيمشي في نفس الطريق اللي مشى فيها واحد آخر. هي ممكن مثلا دير مثلا نفس التخصص اللي كيديروه بزاف ديال الناس، ممكن تخدم الخدمة اللي كيخدموها بزاف ديال الناس، ممكن دير projet اللي يديروه بزاف ديال الناس، ولكن لا، انت كتبقى شخص مختلف. واخا تمشي في نفس المسار ديالهم، انت عندك واحد الوقت محدد، حياتك ماشي هي حياة ناس اخرين نهائيا، واخا يكونوا امور كنتشابهوا فيها، ولكن لا، مسار ديالك بوحدك. نهار تزاديتي بوحدك، ونهار غتموت بوحدك. فالمسار ديالك، قرايتك، خدمتك، اي حاجة كديرها في حياتك كديرها بوحدك، ركز عليها بوحدك، مابقاش مقابلين لا راه بداو بطريقة احسن مني خصني حتى انا نبدا بطريقة. بدايتك هي بدايتك ديالك انت وديالك انت بوحدكم، ماشي بداية شخص اخر. فما نقارنش البداية ديالي بداية شخص اخر، فما بالو كنقارن بدايتي بنقطة وصول شخص اخر.